بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مباراتنا الليلة بين الفريقين، بين الكبار، بين نادي الكويت الكويتي بطل آسيا، وبين القادسية الكويتي أحد أبطال الكويت من بعد نادي الكويت الكويتي. ونرى هنا تسخين اللاعبين رغم الجو، رغم العاصفة ورغم الثلج، ولكن الروح موجودة. والمصور تعبان والمصور لاهي. اوه المصور ما ادري وين قاعد يصور. الكرة في مرمى، الكرة في محتوى الفريق القادسية، والمصور ما ادري ايش قاعد يسوي. تصل الكرة الى خباز. جول. والمصور ايش قاعد يسوي؟ وصل الى خالد ثابت، عدى مر جوال يا اوه سلايت من الخباز يمنع الجول، ولكن الاصرار اللي قال الاول في مرمى القادسية. 1-1 المباراة. الخباز يصل، قطعها خالد، جولها خالد يا رب. جميلة الكرة ضاعت في الثلج. يحاول دبل ولكن ما نفع الدبل. زمان قاعد يلعب زمان يريح يعني. شو اسمه؟ باصات خطفها سلايت. زمان باص يا الخباز. جول. وداه يمين وداه شمال، قال له استريح. جول. قطعها خالد، قطعها يبحث عنها. اوه 3-2 للكويت الكويتي يا رب. كرش لكن لمسة من البركي، وعصب الخباز على المصور. ضرب، حادثة ضرب. المصور يشتكي من اخلاق اللاعبين، هذه الاخلاق ما تعودنا عليها. نرى اللاعب الكبير الجراح الخالدي حاول عرين في تحيي الجمهور. ستغير مجرى المباراة. لاعب كبير مثل هذا، الكرة إلى خالد ولكن ما نفعت. خباز مسكها والمصور لاهي، والمصور خباز مر ولكن الجرح بالمرصاد. لاعب كبير دش يغير مجرى المباراة. محاولة فاشلة من برحمة، محاولة فاشلة. الكنترول ماكو كنترول، الباصات ما تكمل. هذه اكبر مشكلة في الدوري الكويتي. رفع البركي، حاول يمر لكن برحمة ضيع. لا يا برحمة، هذه ما تجي الا مرة السنة، هذه ما تجي. بروكي باصات خباز. سلايت فاول يا حكم. جرحي شوت ما تصل جرحي في الهجوم. جول، اول جول، وعلامة النصر تظهر في المباراة. ننهي بثنا الليلة بوصلة القيادة الوطنية مبارك حق فريق الكويت الكويتي فوزه 4-3 على القادسية الكويتي. هذا كما عهدناه بطلا ضد الكرة الكويتية. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم.